السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميز في الفيديو الجديد. الفيديو خاص بلا كونتابيليتي دي سوسيتي ديال السيمستر 4 اللي غادي ندير فيه ان شاء الله واحد الكوريكسيون ديال ليكزامان اللي هو سو فورم دو كي سي ام ديال البروف الويداني الخاص بالاف اس جي اس بنزور اكادير، كلية اقتصاد بنزور في اكادير. على بركة الله نبداو في الكوريكسيون ديال ليكزامان ان شاء الله. غنخدم لكم دابا غير ليكزيرسيس رقم واحد، لان ليكزيرسيس واحد هو اللي مهم، هو اللي طول شويه وفيه بزاف ديال لي بياج، هو الطلبه اللي بزاف ما عرفوش يخرجوا. ان شاء الله ابخي ان شاء الله ندير لكم الكوريكسيون ديال ليكزيرسيس نيميرو 2. دونك هذا هو ليكزامان. عندنا ليكزيرسيس 1 اللي نبداو به. عندنا لو 1 2 2016. Le 1-2 2016, la société anonyme Atlas a été constituée avec un capital à déterminer, donc maintenant le capital, composé d'actions de valeur nominale de 100 dirhams. La valeur nominale de l'action est 100 dirhams. Le capital est souscrit ainsi. Donc, attendons les apports. Chaque associé nous a les apports. Associé X. Monsieur X apporte les éléments suivants. Donc, fonds commercial, valeur d'IL 180 dirhams, le marchandise 126 dirhams, l'effet à recevoir 50 dirhams, emprunt obligatoire 50 dirhams, fournisseur 5000 dirhams. Monsieur X complète son apport par des numéraires suffisants pour détenir 55% de la société anonyme Atlas. Les autres actionnaires apportent donc matière première 204 930, مات ترونسبور 250,470. لي نيميرير ديال لي زوتر اكسيونير ما عندناش. الفورنيسور 300,000 درهم. دونك انا ريبوندي aux questions de 1 à 14 sachant que les dettes sont imputées proportionnellement aux apports. هذا في الكالكول ديال les droits d'enregistrement. Le montant des droits payés sur les apports à titre onéreux de monsieur X est de 1181.25 درهم. المهم هنايا لي زانفورماسيون اللي عندنا الكابيتال ما عندناش، خصنا نقلبوا عليه. عندنا لا فالور نومينال ديال الاكسيون اللي هي 100 درهم. هذه دابا ما عندي ما ندير بها، عندي باش تنفعني. دونك عطانا واحد لي زابور دو مسيو اكس. لي زابور دو مسيو اكس قال لنا اكس جاب لنا فون كوميرسيال، جاب لنا مارشانديز، جاب لنا واحد الافي ا ريسوفوار، واحد الافي دو كوميرس، افي ا ريسوفوار. دونك اوسي جاب لنا واحد لومبران بونكير، اوسي جاب لنا واحد الفورنيسور ديت، واوسي قال لك انه كومبليتي سون رابور باغ دي نيميرير، وايضا باغ دي نيميرير، راه ايضا عنده دي نيميرير، يعني جاب لنا فلوس نيميرير. دونك هذا عندنا القيمه ديالو اللي هي 180,000 درهم. مارشانديز عندنا القيمه ديالو هي 126,000 درهم. افي ريسوفوار عندنا القيمه ديالو 54,000 درهم. لومبران عندنا القيمه ديالو اللي هي 50,000 درهم. فورنيسور عندنا القيمه ديالو 5,000 درهم. بالنسبه لي نيميرير غادي ما عندنيش، دونك غنسميها اكس. دونك خاصني نلقى هذا. دونك هذا هو لابور ديالو. دونك شنو هو المستعد اللي عطانا؟ هو عطانا الدغوا دونغيجسترومون ديال لي زابور ا تيتر اونيرو ديال مسيو اكس. شنو كتساوي 1181.25. هذه المساعده الوحيده اللي عطانا، ومن خلال هذا الدغوا دونغيجسترومون غنجبدوا هذا. حيت دابا ملي ندير الطابلو اصلا هو قال لي بروبورسيونيل، يعني ان هذا لوطو هذا ان الباسيف لي زيلمون دو باسيف. شحال هما لي زيلمون دو باسيف عندنا هنايا؟ لي ديت هما دونك هذه 50,000 زائد 5,000 هي 55,000. هاد 55,000 امبيتي بروبورسيونيلمون سور لي زيليمون ديال مسيو اكس، يعني امبيتي بروبورسيونيلمون. دونك غادي نديرو داك الطابلو ديال الكالكول ديال دروا دونجسترومون دي زابور ا تيتر اونيرو، وعندنا الكالكول ديال هذا ونشوفوا. ها هو الطابلو ان شاء الله نشرحو لكم. دونك هذا هو الطابلو. دونك لي زابور دو مسيو اكس غنشدو غير لي زابور بيغ سامبل، ما غاديش ندخلو ا تيتر اونيرو. دونك عندنا فون كوميرسيال القيمه ديالو 180,000 درهم، عندنا مارشانديز 126,000 درهم، عندنا افي ا ريسوفوار 54,000 درهم، وعندنا النيميرير اكس ما عنديش. دونك لا سوم ديال هادو هو التوتال. دونك غنجمع هادو
هي 360,000 زائد اكس. هاد اكس ما عنديش. دونك باش نجبد لوطو شنو كنديرو باش نجبدو لوطو؟ كنشدو المونطون ديال شاك ابور كنقسمو على التوتال ديال لي زابور. دونك يعني نشدو 180,000 نقسمو على هاد التوتال. ها هي 126,000 نقسمو على التوتال، 54,000 نقسمو على اكس نقسمو على التوتال. مفهوم؟ دابا لامبيتاسيون كيفاش كندير باش نكالكيلي لامبيتاسيون؟ حنا عندنا ها هو اللي ديت 55,000 راه شرحتها لكم. باش نديرو لامبيتاسيون كنشدو هذا كنضربو في لوطو، يعني نشدو هاد لوطو هذا هاد البورسونتاج ديال لي فون كوميرسيال غنضربو في 55,000. هي 180,000 55,000 كتقسم على هادي كنضربوها في هادي. ميم شوز بوغ مارشانديز، ها هي ميم شوز بوغ ايفي ا غوسوفوار. دونك عفوا هادي راه اكس. ميم شوز بوغ هاد لي نيميرير اكس. دونك غنضربوها في 55,000 تقسم على 360,000 زائد اكس. مفهوم؟ دونك بالنسبه لي طو لي ستو حساب لك حساب الوا دو فينونس 2018. هاد لي طو حساب الوا دو فينونس 2018 يعني لي دروا دو ميتاسيون. Pour les fonds commerciaux, 6%. Pour les marchandises, 1,5%. Pour les faits de commerce, les faits à recevoir, 1%. بالنسبة للنيمير 0%. Donc مفهوم؟ دابا غنجيو نكالكيليو droit d'enregistrement. هو عطاني هاد التوتال. دابا باش نكالكيلي droit d'enregistrement ديال الفون كوميرسيال شنو كنشدو هاد لامبيتاسيون كنضربها في هاد لوطو. ها هي كنضربها في لوطو 6%. اوسي بيغ المارشانديز هذا كنضربو في هاد لامبيتاسيون كنضربو في لوطو. بوغ لي في دو كوميرس هاد لامبيتاسيون كنضربو في لوطو. بالنسبه للنيميرير راه معروف هذا 0% زيرو في هذا راه هي زيرو. مفهوم؟ دابا لا الصوم ديال هادو راه كيساوي هاد 1181.25 عطاها ليا. دونك ها هي 1181.25 هي لا الصوم ديال هادو هما كتبتهم هنا. ابخي غنجي نحسب ندير الكالكيل. دونك غنشد هذا نضربها في هادي نضربها في 6%، هادي نضربها في هادي نضربها في 6%، ندير الحساب. دونك غيخرج لي هاد لي كالكيل هادو هما لي كالكيل. دونك شنو غندير؟ هادو راه واحد المقام درت مقام واحد وحدت المقام ديال هادو كلشي وغنشد هادو نجمعهم هاد لي فالور نجمعهم بثلاثه. دونك الا جمعتهم عطيني 727 مليون 650 727 مليون 650 الف. دونك هادي يعني غنشد هادي نضربها في هادي يعني 100 1100 وعفوا هادي 81 1181.25 نضربوها 360,000 زائد اكس كتساوي 727,650. دونك غنشر هادي الا نشرتها نشد هاد 1181.25 نضربها في 360,000 عطيني 425 مليون 250 الف زائد 1181.25 اكس. دونك 25 اكس. دونك هادي تتساوي هاد المونطون هذا. دونك هذا غيمشي للطرف الاخر غادي تنقص يعني 1180.25 اكس كتساوي 302 مليون و400 الف. دونك غنشدو اكس هو هاد 302 مليون و400 الف نقسموها على 1181.25 باش تعطيني اكس 256 الف. يعني ان هاد لي نيميرير ديال مسيو اكس شحال كيساوي النيميرير ديالو هو 256 الف درهم. دونك هو لابور. دونك لابور نيميرير دو مسيو اكس هو 256 الف درهم. دابا غنكالكيليو لابور بيرو سامبل دو مسيو اكس. لابور بيرو سامبل شنو هو لابور بيرو سامبل ديال مسيو اكس؟ هو لا سوم دي زابور ديالو كنقسم منهم لي زابور ا تيتر اونيرو. يعني هو عنده فون كوميرسيال هو ديال لي مارشانديز لي في ريسوفوار لي نيميرير ناقص لومبران ناقص لي فورنيسور. دونك عطاتني 561 الف. دونك هذا هو 560 هو لابور ديالو هو لا بار سوسيال ديالو في الكابيتال. هذا هو لا بار اللي عنده في الكابيتال. دونك يعني ان دونك لا سوم لابور بيرو سامبل دو مس اكس راه كيساوي 55% ديال الكابيتال. قال لك ان مسيو اكس كيملك 55% من الكابيتال. يعني ان لابور بيرو سامبل دو مس اكس كيساوي 55% من الكابيتال. يعني الكابيتال يعني شنو هو لابور بيرو سامبل ديالو هو 65000 كيساوي 55% من الكابيتال. يعني ان هذا 55% نحولها كبروبورسيون يعني 561,000 كتساوي 0.55 كابيتال. دونك يعني الكابيتال هو هذا 561,000 نقسم على 0.55. دونك عطيني الكابيتال سوسيال هو 1,020,000 درهم. دونك هذا هو الكابيتال سوسيال. دونك سي سا لو كابيتال سوسيال. دونك دابا هنايا نشوفوا لابور دي زوتر اكسيونير. لابور دي زوتر اكسيونير. دونك شنو هو لابور دي زوتر اكسيونير؟ هو لي زوتر اكسيونير عندهم قلنا ماتيير بروميير عندهم واحد الماتيريال دو ترونسبور القيمه ديالهم وعندهم واحد اكريك اللي هو لي نيميرير اللي ما عطانيش القيمه ديالو. ها هو نيميرير ما عطاناش القيمه ديالو ا ديتيرميني. وعندهم واحد لي ديت فورنيسور اللي خاصو يتنقصوا هما
300000 درهم. عفوا هاد ليدي دو فورنيسور 300000 درهم. ليدي دو فورنيسور 300000 درهم. دونك إيكغيك هو لي نيمير دي زوتر. دونك هذا بالنسبه لابور بيري سامبل ديالهم اللي كيتكالكلا في الكابيتال. دونك هاد لابور بيري سامبل هذا شنو هو؟ هو الكابيتال سوسيال ناقص داكشي اللي عند مسيو اكس. دونك شنو كيساوي؟ غنجمع هاد دونك شديت هاد 204 930 زائد 250 470 نقسم لهم 300000 ديال لي فورنيسور، بقات ليا 155400 زائد إيكغيك هو لي زوتر يعني لي نيمير ديالهم. دونك شديت هادي ناقص هادي. دونك هما هو لابور بيغ سامبل ديالهم شحال كيملكوا في الكابيتال. دونك بغينا نجبدو إيكغيك لي نيميغير. دونك غنشدو هذا ناقص هذا عطات لينا إيكغيك 303 و600 303600 درهم. دونك هذا هو لي نيمير. دونك غنجاوبو على لي كيسيون الاولين. دونك لو كابيتال سوسيال دو لا سوسيتي انورمال لقيناه 1,220,000 درهم. دونك يعني دي اوكا. Le nombre d'actions détenues par M. X. باش نكالكولي le nombre d'actions détenues par M. X. عندنا M. X عنده 561,000 درهم. غنقسمو على لا فالور نومينال 100 عطاتني عنده 5610. هذا الشيء اللي كيملك 5610. دونك 5610 اللي كيملك. دونك 5610 ما كايناش يعني دي اوكي. لو مونطون دو لابور اون نيمير دو مسيو اكس لقينا فيه 256,000 درهم. دونك ما كايناش 256 يعني اوكي. لو مونطون دو لابور اون نيميرير دي زوتر لقينا فيه دونك لي زوتر هو 300 و 3600. دونك حتى هي اوكي. دونك هاد الثلاثه هاد الربعه الاولين كلشي اوكي. دونك دابا غنكالكيليو لي دونك هنايا غنكملوا ليكزامان. دونك حسبوا لي droits d'enregistrement. Les droits d'enregistrement هما les droits d'enregistrement ديال لابور بيغ سامبل يعني ديال الكابيتال. غنديرو ليه لي droits d'enregistrement à titre onéreux ديال مسيو اكس et les droits d'enregistrement à titre onéreux des autres. بالنسبه لي droits d'enregistrement ديال لابور بيغ سامبل هو الكابيتال سوسيال غنضربو في 1% تعطيني 10200. بالنسبه لي droits d'enregistrement ديال لابور à titre onéreux دو مسيو اكس راه ديجا كالكيلي وديجا معطي ليا هو 1181.25. دابا نحسبوا لي droits d'enregistrement des autres. Les autres, شنو هما لي زابور اللي عندهم ماتيير بروميير ماتيريال ترونسبور نيميريك. ها هو المونطون ديال كل واحد، ها هو التوتال ديالهم. دونك اش كيمثل كل واحد باش نعرفوا البورسونتاج ديالو لو طو ديال كل واحد. نشدو 204,930 نقسمو على 753,000 عطيني 27%. 250,470 نقسم على 759,000 عطيني 33%. اونفان 303,600 مقسوم على 759,000 عطيني 40%. دونك لابيتاسيون حنا في لي ديت فورنيسور 300,000 درهم. دونك ان بي تي اتش نشدو هذا نضربو في هذا 27% عطيني 81,000. 300,000 33% 99,000. وانفان 300,000 درهم 40% عطاتني 120,000 درهم. بالنسبه لي دغوا ميتاسيون لو طو ماتيير بروميير عنده 1.5%، الماتيريال ترونسبور 1.5% ولي نيميرير زيرو. دونك كالكيليو غنشدو لامبيتاسيون دابا في لوطو 81,000 في 1.5% 1215 و 99,000 في 1.5% 1485 وهنديرها زيرو لاصوم ديالهم 2700. دونك لي دروا دونغيسترومون ديال لابور تيتر اونيرو ديال لي زوتر ها هو 2700. دونك لي دروا دونغيسترومون هما 10,200 زائد 1181.25 زائد 2700 تعطيني 14,081.25. دونك شحال لقينا فيه؟ لقينا فيها 14,000. هنا لقينا 14,081.25 يعني ما كايناش يعني اوكي. ثاني حتى هي اوكي. دونك لي 5 كيستيون كلشي اوكي. دابا لو بيلون دو كونستيتيون لو بوست دو مونك اي ديبيتور. دونك خصنا ضروري دابا نديرو l'enregistrement comptable, on dirait le bilan de la création. Donc, il est iné d'abord le تمرين. Donc, نشوفوا نقراو. Donc, هنا قال لنا بأن les apports en numéraire et libérés d'au un quart à la constitution. Les apports en numéraire, libérés d'au un quart à la constitution. Donc, هما les apports en numéraire. شنو هما les apports en numéraire؟ هما لي نيميرير دي مسيو اكس اللي هما 256,000 درهم زائد لي نيميرير ديال لي زوتر اللي هو ايكغيك عطاتني هي 553,600. دونك ليبيري دو ان كار. دو ان كار هو 139,080 ديال هذا و 3 كار نون ليبيري.
دونك هنا الابور اون ناتور بيغ اكزامبل يعني داكشي اللي بقى هو لابور اون ناتور. دونك النيمير قلنا هادو يعني بقات 160400 هما لي زابور اون ناتور. دابا نشوفوا لي زيكريتور. نبداو بلا بروميس. La promesse des apports. Donc, la part libérée, donc associé compte d'apport en société en numéraire, 130,000 dirhams. On a la part libérée des apports en numéraire. Associé compte d'apport en société en nature, on a la part des apports en nature. Actionnaire capital souscrit non appelé, ou la part non libérée. 419,700. Le capital social, ou la somme des apports. بالنسبه دابا نديرو لا رياليزاسيون. نبداو لي رياليزاسيون دي زابور اون ناتور. لي زابور اون ناتور مناش كيتكونوا فون كوميرسيال 180,000 درهم، ماتيريال ترونسبور 250,000 درهم، مارشانديز 126,000 درهم، ماتير بروميير 204,930 اي كليون اي في ريسيفوار 54,000 درهم. دونك هذا هو لي زابور اون ناتور 460,400 كريديتا. لومبران فيه 50,000 والفورنيسور 305,000 درهم. حيت الفورنيسور فيه جوج، كاين الفورنيسور ديال اكس والفورنيسور ديال لي زوت جمعتهم. دونك هكا. بالنسبه لا بنك لا رياليزاسيون زابور نيمير باغ فيرسمون بونكير. دونك عندي بيتي لا بنك وعند كريديتي اسوسي كونت دابور سوستي نيمير 130,900 هذا لا باغ ليبيري. دونك لي فري دو كونستيتيسيون ها هو 14,081.25. دونك ها هو خلصناهم. دابا نشوفوا لو بيلون دو لا كرياسيون. لو بيلون دو لا كرياسيون الكابيتال سوسيال فيه 1,020,000 درهم. اكسيون كابيتال سوسكري نو ابلي ناقص 419,800. لومبران 50,000 هذا هو في الكلاس ان فينانسمون بيرمانون. شوفوا الكلاس 2 فري دو كونستيتيسيون 14,081.25. فون كوميرسيال 180,000 درهم. ماتير ترونسبور 250,170. بالنسبه للكلاس 3 فيه المارشانديز 126,000 درهم، الماتير بروميير 204,930 اي كليون اي في ريسيفوار 54,000 درهم. الفورنيسور 305,000 درهم. بالنسبه لا بنك خاصني ضروري نشوف الصوت اللي خاصو يبقى. حيت لا بنك شنو فيه؟ لا بنك فيه 139,900. هو لا بنك فيه 139,900. خاصني نقص منه هاد المونطون ديال لي فري. المونطون ديال لي فري 139,900 نقص منه 14,81.25 باش يخرج لي في لا بنك 125,818.75. دونك المونطون توتال ديال كل واحد. دابا نجاوبوا على لي كيسيون. دابا لا بنك شنو لقينا فيه شحال au bilan de constitution, le post-banque est débiteur de quoi? Débiteur, شحال قلنا débiteur 125,818.75. فين هي؟ ها هي. دونك جواب سي 125,818.75. اونفان لقينا واحد لا ريبونس اللي هي ماشي اوكين. au bilan de la constitution le capital non appelé هو ب 419,800 هي. لو بيلون لو توتال اكتيف شحال لقينا فيه 955,300. دونك هي. دونك مفهوم. دابا سالينا. دابا نشوفوا لي كيسيون سويفونت. نبداو لو 1/5/2006. L'Assemblée générale appelle le deuxième quart et fixe la date limite le 16/5/2006. دونك اول حاجه داروا لابيل. ها هي لابيل دو دوزيام كار. هو لابيل لو 1/5. اكسيون كابيتال سوسكري ابل اون فيرسيون. اكسيون كابيتال سوسكري نو ابل 139,900. دونك شوفوا شنو قالوا لي. قال لك on fait le versement donc fixé le 6/5 le délai. Les actionnaires ont fait le versement à l'exception de monsieur Y qui a fait 15 jours de retard. Monsieur Y avait souscrit à la première action en numéraire. La société lui a fait assumer en plus des intérêts de retard au taux de 12% et un préjudice de 360 dirhams. Donc, هنايا لا باغ اللي داروا ليه لابيل هو 139,900. هو قال لك tous les actionnaires ont versé leur part à l'exception de monsieur Y. monsieur Y ما خلصش، يعني كاين اللي فيرساو ومسيو Y غوطاغ. نبغينا شحال تفيرسا. مسيو Y عنده 1500 اكسيون، الا ضربناها في 100 تعطيني 150,000 درهم. هو مطلوب منه انه فيرسي الربع ديال هذه. شحال الربع ديال هذه؟ نشد نقسم على 4 باش نعرف شحال خصو، بشحال هو غوطاغ. 4 هو 37,500. ها يعني هو غوطاغ 37,500.
يعني 37500 ما تخلصاتش من 136900. دونك شحال تخلصات غير هذه ناقص هذه، هي 102400 هي اللي تخلصات، 102400. دونك غنجيو نديرو هنايا، ها هو لا بونك شحال تفيرسات غير 102400، ها هو غير 102400. دابا هاد مسيو إكريك امتى خلصنا؟ قال لك ما خلصنا حتى فهاد 15 جور، عاد خلصنا وطبقنا عليه واحد لو طو دو غوطار ديال 12%. دونك خاصني نحسب ليه هاد الانتيغي برودوي اسيميلي اي بي انتيغي برودوي اسيميلي. دونك غنشدو لابار اللي دار فيه هو الغوطار هو 37500، نضربو في لوطو 12، نضربو في النومبر دو جور هو 15، النومبر دو جور هو 15، وغنقسم على 36000 درهم. دونك غتخرج ليا تقريبا واحد 625 درهم. عفوا درت واحد الخطا في الكالكيل، غادي تخرج لينا 100، غتخرج لينا 187.5، هادشي اللي خرج ليا فيها. دونك كونطابيليزاسيون هي هنا راه كتبتها صحيحه. دونك هنا عند كريديتي الكون ديال اكسيون كابيتال سوسكري ابلي نو فيرسي لان مازال ما كمل، هذا هو المونطون اللي دار فيه الغوطار. انتيغي برودوي اسيميلي حسبناها 187,000 درهم، وكاينه واحد بريجيديس هما ترانسفير شارج ديكسبلوطاسيون اللي هو 360,000 درهم. دونك لا سوم ديال هادشي كلشي هو الذي فيرسينا باغ لا بنك اللي هو 830,047.5. دونك نحاول دابا نجاوبوا على الكيستيون. لا دات دو 30 هي لا بنك اي ديبيتي دو كوا؟ ديبيتي هي ديبيتا ب 830,047.5. دونك ها هو الجواب الصحيح هو ها هو الجواب الصحيح. دابا نمشيو للكيستيون سويفون، نكملوا امتحان. دونك le 1/7/2006 l'Assemblée générale appelle le troisième quart. Tous les actionnaires ont répondu à l'appel le 15/7/2006. donc داروا l'appel ديال troisième quart. ها هو l'action capital souscrit appel universé action capital souscrit appel نفس لابار الربعينيت l'appel de troisième quart وفيكساو le 15/7. قال لك tous les actionnaires répondaient à cette date. Monsieur Z اللي عنده واحد 360 اكسيون soit l'équivalent de son apport rémunéré à verser la troisième et la quatrième car la société accepte de lui verser les intérêts totaux de 9% l'an. Monsieur Z هذا Monsieur Z هذا شنو هو؟ شحال كيملك Monsieur Z؟ Monsieur Z عنده 360 اكسيون نضربوها في 100 يعني كتساوي 36,000. هو دار فيرسومون اونتيسيبي، حنا طلبنا منه يخلص غير ربع، هو زادنا ربع اخر. دونك شحال هو خاصو يخلص؟ خاصو الربع ديالو هو 9000، يعني دار لنا واحد لونتيسيباسيون ب 9000. دونك كيفاش غنديرو لي زيكريتور؟ غنكتبو ها هو غنديرو اكسيون كابيتال سوسكري ابلي نون فيرسي حيت كلشي تفيرسا زائد واحد 9000 ديال الاونتيسيباسيون ديال مسيو زيد. دونك شحال تفيرسات لا بونك؟ لا سوم ديالها 148,900. دونك نجاوب على الكيستيون. Donc, la date de 15/9, le compte, autre compte associé débit créditeur, donc à Wetsa, elle a fait crédit. Donc, d'abord, la date de 15/9/2006, le compte de bon sera débité. Ah, le compte, je débite le 15. Donc, donc, احنا دابا جاوبنا على ديال لونتيسيباسيون، من بعد نجاوب على داكشي الاخر. دونك نشوفوا دابا لي كيستيون سويفونت. ابري قال لك لو 1/9/2006 l'Assemblée générale appelle le dernier quart. دونك داروا لابيل ديال لو dernier quart. ها هو اكسيون كابيتال سوسكري ابلي نوفيرسي اكسيون كابيتال سوسكري نو ابلي. دونك ها هو 130,900 130,000 درهم. دونك شوفوا قال لك tous les actionnaires répondaient à l'appel le 15/9. Monsieur Z 700 actions soit l'équivalent de son apport numérique est devenu défaillant. Donc دابا شنو هو؟ حنا درنا لابيل ديال 139,900. هذا هو لابيل. ديجا راه كان عندنا واحد لونتيسيباسيون ديال 9000 ديال مسيو واحد السيد. دونك قال لك ان واحد ديفايون. هذاك الديفايون شحال كيملك؟ كيملك 700 اكسيون، هي 70,000 درهم. دونك هو ديفايون بالربع، الربع ديال هذه شحال؟ هي 37,000. هي عفوا هي ماشي 37,000، هي 17,500. دونك هي 17,500 ربع.
دونك ديفايون 17500. دونك شحال تفيرسات لا بنك؟ نشدو هذا نقصو من هاد الجوج هادو، نشدو هذا نقصو من هاد الجوج. دونك شحال تفيرسات لا بنك؟ غنحسبو شحال تفيرسات. تفيرسات لا بنك هي 113400. نحسبوها، نشدو هذا هو لابار اللي درنا لابيل، هذا راه ديجا خلصنا من قبل وهذا راه ما خلص. دونك شحال بقات؟ تفيرسات 313400. دونك هاهي لي زيكوتور كونطابل اللي نديرو. دونك عندي بيتي الكونت ديال لا بنك 113400. دونك اوتر كونت اسوسي كريديتور 9000 اي اكسيونير ديفايون كونستاتي لا ديفايون 17500. وهذا هو لابار ديال لابيل. نجاوب على لي كيستيون. دونك تسعود، المهم واخا تسعود انا سميتو المهم 10 لا دات لو كونت تاسوسي كريديتور. المهم راه نفس لو كونت 9000 راه باينه. لا دات دو 15 لو كونت دو لا بنك سوغا ديبيتي 113400 يعني اوكي. دونك هادشي اللي كاين. ابخي نكملو. دونك قال لك انهم باعوا لي زاكسيون ديال مسيو زيد، باعوهم ب 700 اكسيون اللي كيملك، باعوهم ب 85 درهم الواحد، 85 درهم. دونك l'action le 30 le 30 11 2006 la société fait assume les intérêts de retard 12% plus des frais engagés par la société frais de vente des titres qui ont les frais هما 4500 درهم hors taxe. 4500 درهم hors taxe. شوفوا لا كونطابيليزاسيون نديروا الفونت ديال. المهم اول حاجه قبل الفونت غنحطوا لي زانتيري دو روتار او مسيو، زانتيري دونتيسيباسيون او مسيو هذاك اللي دار لونتيسيباسيون. حسبوا لي لونتيسيباسيون ديالو. اول حاجه خصنا نعطوا les intérêts d'anticipation السيد اللي دار الانتيسيباسيون. دونك هاد السيد اللي دار الانتيسيباسيون ب 9000. دونك 9000 نضربوها في لوطو اللي هو 9% راه معطي، نضربوها في نومبر دو جور. نومبر دو جور هو شحال؟ تقريبا تخرج لنا 45 جور، نقسموها على 36000. لانه هو امتى دار لونتيسيباسيون؟ هو لونتيسيباسيون دارها في لو 15 سات. امتى درنا حنا لابيل؟ لو 9 يعني من لو 15 سات لو 9 هي 45 يوم. نضربوها في هذه تعطيني تقريبا، دونك تعطينا 101.25. هادشي اللي عطينا فيها. دونك هي فريسي باغ شيك بونكار. دونك غنديرو الفون ديال لي سيسيون ديال لي زاكسيون دو مسيو هذا اللي دار ديفايون. دونك قال لك عطانا الفري دو سيسيون اور تاكس. الفري دو سيسيون اور تاكس هما لي سيرفيس بونكير 4500. تي في راه معروف 10%. دونك غنشدو هادي نضربها في 10% تقريبا 150 درهم. دونك هنا درت اكسيونير ديفايون كريديتور، درت هنا ديبيتور. يعني حنا اللي كنتسالو هاد اكسيونير ديفايون ديبيتور هو هذاك لابار اللي مازال ما خلصش هو، حيت هو ديفايون. دونك ديبيتور يعني لون سوسيتي هي اللي كتسالو، اما كريديتور راه هو اللي كيتسالى فلوسو هذا اللي بعنا ليه لي زاكسيون ديالو هو كيتسالنا. دونك بعنا ليه لي زاكسيون ديالو بشحال؟ ب 85 درهم. دونك 785 عطيني 59500. دونك شحال تفيرسات لا بنك؟ هذا نقصوا من هاد لي فري سيسيون اور تاكس لي تاتيفيا. دونك 54550. هذه راه ميثود، راه كاين شحال ميثود في الديفايون. هذه من الميثود تنخدم هاد لا ميثود هذه، راه كاين بليزيور ميثود في الديفايون. دونك مفهوم. دونك شوفوا لي كيستيون اللي عندهم علاقه بالديفايون. دونك هنايا قال لك à la date de 15 le compte banque sera crédité de quoi. المهم هنايا باقي ما دار لنا هذا، مشى ديريكتوم مشى لنا للسولد. دونك ابخي ملي كنديروا لي سيسيون كنديروا لا ريكوبيراسيون ديال لي زانتيري دو روتار وديال لا باردون اللي مازال ما خلص وديال الفري سيسيون كلشي داكشي. دونك كلشي كيتحسب تيتنقص من الاكسيونير ديفايون كريديت، داكشي اللي خلصناه. ها هو حطينا هاد الفلوس هادو. دونك اول حاجه كنديرو كنحيدوا هاد لابار اللي مازال ما خلصناش. ها هو حيدته 17500. لي سيرفيس بونكير 4500. الايطا تي في ريكوبيرابل 450. وكنحسبوا لانتيري برودوي اسيميلي قال لك 12%. الغوطار 12%. نحسبوا الاي بي ديالو. دونك اي بي بالنسبه للديفايون غوطار دونك 17500 نضربوها في 12 وغنضربوها في النومبر دو جور اللي هما 75 جور غنقسموها على 36000 غتعطيني 437.5. دونك كيفاش نعرف النومبر دو جور؟ النومبر دو جور هو من لو 15 9 لا دات ليميت حتى التاريخ فاش بعنا ليه لي زاكسيون ديالو حتى لو 30 11 يعني شهرين ونص يعني 75 جور. داكشي اللي حسبتها هي 437.5. دونك لا سوم ديال هادو هو هذا اش نقطعوا ليه من داكشي اللي عنده. ابخي كنديروا لو فيرسمون دو سولد. فيرسمون دو سولد سي تري سامبل. فيرسمون دو سولد كنشدو
هذا الاكسيونير ديفايون كريديتور كنقصو من هذا الشيء. هذا الشيء اللي درت ليه هنا 59500 ناقص 22887.5 باش يخرج لي السولد 36612.5. هذا هو السولد. ابخي الريزلتا دي ديفايون، الريزلتا دي ديفايون راه معروفه كيفاش كتحسب. كنشدو السولد اللي فيرساني لاقص لا بار اللي ديجا هو فيرسا. شحال من باغ فيرسا؟ هو فيرسا 3 من قبل. واش عنده من الاكسيون؟ عنده 700. دونك 3 على 4 فيرسا 3 700 في 3 على 4 نضربها في 100 الفالور نومينال تخرج لي ناقص 15887.5 بيرت. دونك غنجاوبو على لي كيستيون. دونك لا دات لو كونت دو لا بانك قلنا ديبيتاب 36612.5. ها هي. دونك الغيز هنا الكونت دي زانتيري او برينديتي سورا ديبيتي قلنا 101.25. ها هو. بقى لنا اخر كيستيون لاكسيون ديفايون قلنا ريزلتا بيور دي. ها هي حسبناها 115887.5. دونك هما. نتمنى انكم استفدتوا من هذا ليكزرسيس، هذا ليكسبليكاسيون اللي درت لكم. ان شاء الله اذا بقى عندي الوقت ان شاء الله نحاول ان ندير لكم الكوريكسيون ديال الاكزرسيس نيميرو 2 اللي هو ديال لافيكتاسيون دو بينيفيس. راه هو اكزرسيس تري سامبل، هذا سهل ما فيه والو، يعني 6 بوان راه كادو من عند الاستاذ باينه. دونك نتمنى انكم استفدتوا والى اللقاء فرصه قادمه باذن الله تعالى.